وإلى دولة الكويت مع الشاعرة التي تغنى بكلماتها الكثير من الفنانين والنجوم العرب. نرحب معا بالشاعرة القديرة دلال المقهوي. نرحب معا بالشاعرة دلال المقهوي. يا هلا وغلا، مساء الورد من الكويت للأردن. شكرا لمهرجان عساس أن أتاح لي الفرصة كشاعرة غنائية بأن أتواجد ضمن هذه الكوكبة الشعرية الكبيرة بكل تفاصيلها. وأقول شفت العذاب اللي بدر من حبي يلي باعني، ما عاد أصدق أي أحد يخون قلبي يكسره، يشعتب على شخص جرح في يوم ولا خانني، أدعى الشنب من هو كسر في قلبه خاطر مرة، ما عاد أعبر أي أحد لا مضى منه لا مني. الحب صاير في هالزمن ثرثرة في ثرثرة، الله يصيب اللي بهم وغم وضيقة صابني، أشكر خياناته مع كذبة وغدره، أشكره أنا اللي يتحمد علي الله في قلبه جابني، وأنا اللي أتحسب عليه أحرم عليه المعذرة. من عب في عمري ولكن حبه اللي عابني، مثل البعير اللي في يوم قشت سمت له ظهره. من أنا وصغيرة أحلم إنه يجيني فارس بحصان أبيض يصبحني غزل ويمسيني غزل. مرت أول 10 سنين 20 سنة دخلت 30، هالفارس مو راضي. غمضت عيني وتخيلت إن هذا الفارس يعني كتب لي قصيدة بعنوان أنت مني، فبلسان حال فارس الخيال أقول لنفسي من صباح الخير إلى ليل المساء، قمت أشوفك في زوايا الحرف أنثى ملهمة تسمع حكاية تختصر كل النساء، تذهلين اللي تجي قبلك وبعدك يا عسى، تسكنيني وتربكيني وتلفيني وأفكر بك إلى حد الذهول وتسحريني. يا إلهي من جمالك، من رموشك، من عيونك، من تفاصيلك، خيالك، فيك حاجة مو طبيعية إلى حد المهالك يا جمالك. أنت بس لما تقولي يا صباح الخير ينبت أشرب بطرافي وسمعي، وارجع أسمع وأنا من قبل ترى مو هذا طبعي، بس هزيتي نخل صبري تساقط لك أنا غصني وجزعي، أكتبك ويطير سر ويلحق سرب وسر، كل أسرابي تحوم لين ما توقع على ثبات لهفة من حنين، وانت كفينك نهر أبيض وأنا ريقي يدور في منافذ وبلادة عن أراضي تصلح لمياه شرب. يمكن أني جد ما أشبه تفاصيل المدينة، والفريج اللي يجي من خلف شارع، والسكيك اللي بهت ذكرى حزينة. ماني متخلف ورجعي، بس أنا إنسان ما يشبه أحد ولا أحد عارف حدودي ووضعي. ما سألتك قهوتك تكسر زيادة ولا سادة، ولا يمكن قهوتك مو مثل طبعي مثل ربعي لما يهدوني من أصناف القهاوي وأنا ما فضلتها عن جد عادة. قمت أفتش في ملامحنا صورة وصورة، قمت أدقق بك إلى آخر مدى واختار صورة، وكنت أدور بين صوت وبين صورة، وانت بحضورك هديتيني مناجم من خيال، وأنا حطيتك في بالي لين ما أعلن ثورة. ينفعالي وانفعالي قلت لك من يوم شفتك فيك حاجة غير خارج كل مفاهيم احتمالي وانعزالي، ومثل ما قلت أكتبك يعني أكتبك في كل موقف بيننا أيام ساعات وليالي، وما أسامح أي شخص يرمي حجارة على برواقي ويتكسر خيالي. بقول في غزل الرجل مثل القدر تقبل بليا مواعيد، تهفل جماله عن خوان وفخام، حتى الحكي من كتبك هيبة الدين، جد يا لذيذ الصمت لو بابتسامة، بتنفسك وأعيد بتحب وأزيد، يا واحد يفرض علي احترامه، بطلة صعبة تجرد تنامي، ولك بسمة تثبت بقلبي علامة، يا سيدي قبلك وما في البشر فيه، يحكم على قلبي ويملك زمامه، والآن خذني إيد وديني الإيد، يا نبض قلبي يا هواه إمامه.
بالختام بقول ماركة مسجلة لقصيدة بعنوان غرام الأفاعي. أقول أنا أعرفها سماي وين قاعد، ما أبي أحلم ولا أشوف ارتفاع، قاض برضي لا طريق ولا مساعي، أنا متعود على هجر ووداع، كافي تستنزف بساليبك خداعي، كل يوم تجيني في وجهه قناع، العتب ما عاد له قيمة وداعي، خصلة صارت نقاشات وصراع، يعني في غيابك تبي تكسر ذراعي، مو بطولة كانها بكسرة ذراع، البحر هادي وانا فارس شراعي، موجك العالي ولا حرك صراع، ما أبي سرياج واحلامك أفاعي، لا غرام الفاجبك زيت وخداع، كانك الليلة تذهب لي وداعي، يا من زمن ودعتك وكاتي ضياع. شكرا. زينة الحلوة، زينة وينك؟